ويا مرحبا، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد لليوم. بتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم رح نعمل مع بعض الطاجين التونسي من أنواع المقبلات، ممكن تكون على سفرة رمضان أو بالأيام العادية كطبق جانبي أو كمان للعشاء أو للسحور. بطنجرة على النار رح أضيف زيت الزيتون. أنا هون رح أستعمل بالوصفة هو الدجاج، الطعم الأساسي لهالوصفة. رح أحط البصل، أبدأ أدبل البصل شوي عبال ما ياخد معي لون خفيف ويبدأ يطرى معي. طبعا كل التكنيك الشغل على نار متوسطة. بهاي الوصفة ممكن نضيف صدر الدجاج، أفخاذ الدجاج أو الدجاج الكامل حسب رغبتنا. أنا هون ضفت صدر الدجاج. طبعا بعد التنظيف رح أشوحه شوي عبال ما ياخد معي لون ويتغلف شوي معه ويتغير لونه. في هاي الوصفة في إلها مطيبات خاصة فيها، اللي هي البابريكا، الفلفل الأحمر المطحون، اللي هي الكركم، الملح، وكمان بتضيف لها راس الحانوت اللي هو 7 بهارات التونسية. بضيف كمان الفلفل الأسود، ويفضل إنه إذا كان مطحون طازة كمان. كل الأشياء هاي بتعطي طعم مميز. منقلي كل المكونات قبل إضافة أي سائل عشان النكهات والزيوت العطرية داخل البهارات تطلع وتعطينا صوص كتير طيب ويخنة كتير طيبة. راح أضيف مي وأخليها على النار عشان تستوي تماما. أنا شايفين قديش كمية المي اللي حطيتها، بدي إياها الدجاج يستوي والمي تبدأ تتبخر ويتخدر عندي أو يتدخر، يصير عندي كمية الصوص الموجودة عندي قليلة. بعد هيك بننتقل للبطاطا. عندي هون البطاطا قطعتها مكعبات، بقليها مكعبات البطاطا عبال ما تاخد معي لون ذهبي. ممكن نضيف بطاطا مسلوقة أو نحط مكعبات بطاطا زي هيك مقلية، تعطينا طعم كتير طيب للطاجين. وهيك البطاطا صارت عندي استوت، شايفين أخذت لون حلو مميز. راح أبدأ التحضير أو دمج المواد. هذا هو الدجاج، شايفين استوى معي تماما. الصوص صار عندي تقيل، تخطر واتبخرت كمية السوائل. راح أبدأ أنسر الدجاج لقطع صغيرة أو لشرحات من الدجاج بالطريقة هاي. في ناس بتحب كمان بدل الدجاج تحط جمبري، في بدل الجمبري بيحبوا يحطوا كرات من اللحم المفروم، حسب الرغبة بتنعمل الطاجين، لكن التكنيك واحد. راح أضيف البطاطا اللي نحن قليناها، راح أضيف الزيتون، راح أضيف البقدونس، وراح أضيف جبن البرمجان أو جبن مبروش، وراح أضيف هون البيض. وأنا ضفت كمان مثلثات الجبن، قطعتها وضفتها، لصراحة ما مش عارفة ليش ما طلعت معي بالفيديو. رح أحرك كل هاي المكونات مع بعض عبال ما أتأكد إنه الخليط كلياته اندمج. هون كمية البيض حسب ما ياخد معك الخليط. الخليط لازم شوي يكون مرق عشان ينفخ معنا. ورح أضيف معلقة من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات. أحرك هالمكونات هاي كلياتها مع بعض كتير منيح، وهيك بتكون صارت معي جاهزة. طبعا الفرن لازم يكون مسخن مسبقا على درجة حرارة 180. رح أضيف الخليط هذا بقلب البايركس. صراحة أنا حطيتها ببايركس كبير، لازم يكون أصغر عشان ترتفع معنا أكتر، لكن تمام. رح أرتب سطح الطاجين وأحطه بالفرن المسخن مسبقا بالرف الأوسط. بياخد معنا تقريبا 25 دقيقة. شيف روزانا عملت لنا وصفة مميزة، عملت لنا جيب التاجر، من أطيب الوصفات. عملتها بحبة توست واحدة يعني، وتفتح معاك وتنفخ معاك بالطريقة هاي فظيع. جربوا الوصفة تحت في صندوق الوصف. إن شاء الله تنال على إعجابكم. يعطيك ألف عافية روزانا على هالوصفة المميزة. روحوا شوفوا الوصفة بقناة الشيف روزانا. بعد ما أنا طلعت معي الطاجين بتركه شوي يبرد بدرجة حرارة الغرفة، وأنا هون بدي أقلبه. ممكن نقلبه أو نقطعه مباشرة بقلب الصينية، ما في عنا أي مشكلة. إذا أنتوا عندكم صينية بتخافوا إنها تلزق، دهنوها بشوية زيت نباتي قبل ما تحطوا بقلبه الطاجين. وبتقدم بكل حب ومحبة، وريتوا ألف صحة على قلوبكم وقلوبنا. ما تنسوا أهلنا بدعوة صالحة، وما تنسونا بدعوة صالحة بهاي الأيام الفضيلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.